هاي شباب يا زياد. كيف؟ كيف الامور؟ ممتاز. ممتازة؟ لا على الراحات شوي. لا الامور بصراحة ممتازة. شكرا خلاص. كيف؟ صديق بس من ناحية صديق كيف خلاص تعبان؟ ما تروح فوق زيادة؟ وقت تزود. عافية عليك. عاش انظر. وهذا يونس الأنصاري خلاص خلص القمة والحيط. المناظر جميلة وخلابة حقيقة، وأنا حقيقة أشكركم كلجنة منظمة لهذه الفعالية، ونتمنى إن شاء الله أن تستمر هذه الفعاليات دائما، ولكم الشكر. شكرا. السلام عليكم. وعليكم السلام. مشكور. زياد الوحش عاش ما شاء الله عليك. عافية وصلت الدرج. عاشوا شباب وصلتوا. مناظر جميلة صراحة. الأخ زياد واخيرا وصلت القمة، انتهينا إنجاز. كيف شعورك؟ جزاكم الله خير على هذا التنظيم الرائع للفعاليات، ونشكر شركة مسقط على دعمه الدائم مثل هذه الفعاليات للشباب. صعب الله التسليم. سألوا عن السيفتي كيف شعورك انت واصل القمة؟ مرة صراحة. تشجع مرة ثانية؟ تجي مرة ثانية؟ تطلع تسوي شت داون هنا؟ خلاص تم مخطط يعني. هذا في أراضي فاضية هناك.